سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ صحيحتكم لاباس؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال. ومعكم ربيعة في فيديو جديد. عواشركم مبروكه البنات. واليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه ديال التصاور حتى هي ديال 27 بحال اللي قلت لكم. البنات اللي مازال ما شافوش الوصفة ديال الخرقة نزلتها البارح، والوصفه ديال الشمعة ديال ليلة القدر نزلتها البارح. الخرقة ديال 27 والشمعه ديال 27 راهم كاينين في القناه، الفيديوهات اللي فاتوا حاولوا تشوفوهم البنات اللي مازال ما شافوهمش. واليوم جبت لكم وصفه ديال التصاور، هذه تتخدم بالصورة ديالك والصورة ديالو، بالنسبة للبنات اللي طالبيني على خدمة التصاور. هاد الوصفة هذه البنات تدار بالصور والمرايات. غتحتاجوا ليها البنات جوج مرايات، المرايات الصغار اللي كيتباعوا عند العشاب، ماشي المرايات اللي كيتسدوا ولكن المرايات العاديين. البنات اللي ما يلقاوهمش، اللي ما حداهمش العشاب، غادي يلقاوهم عند موالين الماكياج. اي مراية تكون دايرة تقدروا ديروها، يعني غير ما تكونش كتسد وكتحل، اي مراية دايرة عادية تقدروا ديروا بها هاد الوصفة. مشيتوا عند العشاب راه تاخذوا هاد المرايات هادو الصغيورين وغتجيبوها البنات جوج تصاور. هادشي اللي غنحتاجوه البنات. الطريقة ديال هاد الوصفة هادي ساهله بسيطه، تدار في ليلة القدر. تبعوا معايا البنات الفيديو من الاول حتى الاخير، وما تنساوش ديروا like و partage والتعاليق الغزالة ديالكم كيف العادة. هاد الوصفة هذه البنات واخا نعيا ما نشكرها ما نعطيهاش حقها، حاولوا ديروها. وهي على فكرة راها ماشي تقاف، هي الخدمة ديالها تتشبه للتقاف ولكن راها ماشي تقاف، هي محبة وجلب وتهييج، وباش يبقى دائما لاصق فيك وما عمره يتفارق معاك. ولكن راها ماشي تقاف البنات، غير باش نكونوا متفقين. الرقم ديال الواتساب هو اللي غيطلع قدامكم في الفيديو. الا اتصلتوا بيا البنات وما جاوبتكمش حاولوا تخليوا ليا audio ولا message، واكيد غادي نجاوبكم. راكم عارفين البنات المكالمات تبارك الله كثيرة بزاف بزاف. اي واحد خلى ليا audio ولا message اكيد غدا نجاوبه. وبلا ما نطول عليكم حبيباتي، شنو تنديروا في هاد الوصفة ديال التصاور الليلة ديال 27؟ الليلة ديال 27 البنات هي ليلة القدر، ماشي نهار 27، حنا كنقولوا 27 ولكن تتكون الخدمة نهار 26 في الليل. نهار 26 في الليل يعني الليلة اللي تتكون فيها العواشر وتتكون واحد الطاقة، وتيكونوا الناس محتفلين بهذه الليلة هذه وتيبخروا فيها وتيديروا فيها الاذكار وتيصليو فيها. يعني هذه هي الليلة اللي فيها الخدمة، نهار 26 في الليل ماشي نهار 27. تتصبح في وجهنا 27. هذه غير بالنسبة للبنات اللي ما عارفينش. بالنسبة للبنات اللي في المغرب خلاص راه تتكون باينة. البنات اللي على برا ولا في شي دول وحده اخرى راكم غادي تحسبوا نهار 26 في الليل عاد ديروا الخدمة تاعكم. غادي نجيبوا البنات جوج مرايات كيف قلت لكم، وغتجيبوا تصويرتك وتصويرته. كتشدي يعني حتى الليل ملي تيفوت العشاء، حتى يفوت الاذان ديال العشاء في اي وقيته بغيتي، المهم من مور اذان العشاء تتجيبوا البنات الصورة وتتقابلوها مع المراية، صورته تقابلوها مع المراية بحال هكا، المراية كتشوف في الصورة، وقفوها على شي حاجة، وقفي صورته على شي حاجة بحال هكا، تبقى تشوف فيها. وخليهم يعني الا عندك شي حاجة غديريها ولا هذا خليهم، سدي عليهم في شي بيت، المهم البلاصة اللي هاد او اللي ما يشوفهم حتى شي حد، وخليها حتى دوز عليها تقريبا واحد ربع ساعة، عاد تجي وغادا تحيديها، غادا تحيدي هاد المراية هادي وغادا ديري المراية الثانية اللي غتشوفي فيها الصورة ديالك. هاد المراية هادي اما غطيها ولا المهم ما تشوفيش فيها وجهك. المرايات بجوج ما تشوفيش فيهم وجهكم البنات، ما تشوفوش فيهم وجهكم. غتجيبي صورتك عاود ملي تحيدي صورته هو، غتجيبي المراية الثانية وصورتك وغتخليها مقابله معاها حتى هي واحد ربع ساعة. مفهوم عليا البنات؟ حتى تزولي تصويرته والمرايه اللي فيها اللي قابلتيها مع صورته، عاد ديري انت صورتك والمرايه ديالك. ولكن المرايات بجوج ما نشوفوش فيهم وجهنا، ما تشوفي وجهك في حتى شي وحده فيهم، يعني حاولي تكوني حريصة هكا ما تشوفيش وجهك فيها، مفهوم عليا؟ تبقاي هكا مقابلهم، تكيو تصويره على شي حاجة بحال هكا، وتكيو المراية حتى هي على شي حاجة، وخليها تاكدي انها مقابله معاها مزيان، وخليها واحد ربع ساعة تقريبا. الا خليتوها حتى اكثر ماشي مشكل، صافي. وكتجيو وكتحيدوها، كتحيدوا التصاور. شنو كديروا البنات؟ كدهنوا الوجه ديال المراية هادي بالعسل، وحتى هادي كدهنوها بالعسل. الا كان عسل حر يكون احسن. دائما تنقول لكم البنات خليو شوية ديال العسل الحر باش تخدموا به. تدهنوا البنات الوجه ديال المرايات بجوج، تدهنوهم بالعسل. الا عندكم، الا لقيتو البنات اللي غيلقاو العلقة، الا لقيتو علقه حيه غادي تشدوها وديروها بينات هاد المرايات، يا سلام. الا ما لقيتوش غتاخدوا واحد الطريف صغيور، يعني ولا غير فريتات صغار ديال الهند، يعني داك الهند اللي كتحط في الحديد كيبقى يلصق تيجذب الحديد، هذاك فريتات غير شوية وديروه حتى كان مطحون ماشي مشكل، وكديروه فوق هاد العسل بينات المرايات، تترشوه على هاد العسل هذا. الا ما كانش، الا لقيتوا العلقة ديروا العلقة. البنات اللي في المغرب، البنات اللي في العروبية ولا في النواحي، راهم تيكون عندهم العلقات، كيكونوا في الماء حيه، غتشدوها وغتخشيوها بينات هاد المرايات، احسن حاجة. الا ما لقيتوش غتقلبوا على الهند، طريفات هذاك الهند الكحل اللي تيكون هكا تنحطوه على شي حاجة كيلصق لينا، خذوه دقوه واحد شوية وديروه بين المرايات من بعد ما تكونوا دهنتوهم بجوجهم بالعسل وصافي. وكتسدوا المرايات ديالكم بحال هكا، وحده كتشوف في وحده. هاد الخدمة هادي البنات راها تتبقى حتى العام الجاي ان شاء الله، تتبقى محبة ديال العام. منين كتسدوا البنات المرايات تتجيبوا سكوتش، تجيبوا سكوتش وتتلويو عليهم مزيان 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 من الجناب بجوج حتى ما يبقاوش يبانوا بالسكوتش، يعني كتسدوهم مزيان وتتلويوهم في تويب احمر وتتخبيوهم عندكم، اي توب احمر عندكم لويوهم وخبيوهم عندكم. هاد الخدمة هادي حتى العام الجاي ان شاء الله، اللي هي في العمر. محبة غزاله، محبة نصحوا بها غير اللي عزيز عليكم. هاد المحبة هادي والله العظيم محبة غزاله وطاعة وتهيج، ويبقى دايما هكا معاك، دايما معاك هكا لاصق فيك هكا. هذه هي الوصفة ديال اليوم. الصور غترجعوهم لبلاصتهم حتى تحتاجوهم في شي خدمة وحده اخرى، واخا يكونوا غير فوتوكوبي يمكن ديروا بها الوصفة. وهذا ما كان في هذا الفيديو. شكرا حبيباتي على التتبع، على التفاعل ديالكم، تنحماق عليكم. بسلام عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.